السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بما اننا بقى في موسم المانجا فلازم بقى ما نضيعش الموسم ده من غير ما نعمل فيه حلويات حلوة كده بالمانجا. تعالوا النهاردة نعمل حلويات كده مختلفة وطعمها حلو جدا، ميكس كده بين الكيك والكريمة وكمان الجيلي. هيعجبكم قوي. تعالوا نشوف هنعمله ازاي، بس في البداية نصلي على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وما ننساش طبعا نشترك في القناة ونفعل الجرس ونضغط اعجاب. ونبدأ بقى في الفيديو بتاعنا ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة في البداية كده هنبتدي ان احنا نعمل الكيك بتاعنا. الكيك سهل جدا، كيك عادي جدا زي ما بنعمله. اول حاجة هنجيب بيضتين بدرجة حرارة الغرفة. يعني هو لو بيض كبير ممكن نستخدم بيضة واحدة بس، منحطش بيضتين. بس البيض بتاعي كان صغير. وبعدين حطيت عليه باكت من الفانيليا البودر، او ممكن نحط معلقة من الفانيليا السايلة، وهنحط عليها نص كوباية من السكر، ونبتدي نضربه كويس جدا بقى لحد ما يبقى بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. مش هننسى بقى معلقة صغيرة من الخل. طبعا الخل بيبقى حلو جدا وبيضيع اي زفارة واي حاجة كده غير مرغوب فيها، وفي نفس الوقت بيبقى زي مادة رافعة. هننزل عليهم بقى بنص كوباية من الحليب، وطبعا الحليب لازم يبقى بدرجة حرارة الغرفة، ونص كوباية من الزيت، وبعدين عليهم رشة من الملح، ونقلبهم بقى كويس جدا مع بعض. وبعد كده هننزل عليهم بقى بالكوباية وربع كده من الدقيق، وهنديها تقليبة مع معلقة كبيرة من الكيك شيف، ونديهم تقليبة كده مع بعض. وبعدين ننزل عليهم على الخليط السائل، ونبتدي ان احنا نضربهم بقى كويس جدا مع بعض، ونمكز بقى كل الكلام ده مع بعض كده، ونتوه بقى الدقيق كده في النص لحد ما يختفي تماما وكله بقى يمتزج مع بعضه. وده بقى القوام بتاع الكيك بتاعي. شايفين بقى شكله عامل ازاي؟ بقى هو ولا هو سايل قوي ولا هو طبعا متماسك. يعني لو حسيت ان هو محتاج ممكن، لو حسيت ان هو ماسك متماسك شويه مش سايل كده، ممكن نحط كمان ربع كوبايه من الحليب. بس هو كده المقادير مظبوطه جدا. بعد كده بقى بنجيب الصينيه بتاعتنا وندهنها بقى شويه من الزيت او الزبده او السمنه زي ما انتوا عايزين. هندهن بقى الصينيه بتاعتي. انا بقى مستخدمه الصينيه اللي هي البايركس دي. بس عايزه اقول لكم حاجه، انا من هواة ان انا بحب ان انا اعمل الكيك بتاعي في الصواني الالومنيوم. معرفش ليه، يعني بحس ان هو بيبقى مظبوط اكتر من اي حاجه تانية، لانه بيوزع الحراره وبيطلع كيك مظبوط جدا. المهم انا استخدمت الصينيه البايركس دي عشان يبقى الوصفه كلها على بعضها. المهم بقى نزلت بالخليط بتاعي، واهم حاجه ان هو يكون ما يبقاش عالي شيء. يعني شايفين ان هو تقريبا ربع الصينيه. هنحطه بقى في الفرن على درجه حراره 180 كده، ونسيبه بقى على الرف اللي في النص لحد ما تستوي الكيكه بتاعتي وتطلع بقى. يعني مش هتاخد معاكم حوالي نص ساعه كده او اقل، لانها طبعا رقيقه مش سميكه. هنبتدي بس ان احنا نعملها فراغات في النص، ونجيب كوبايه من الحليب ونبتدي ان احنا نسقيها بقى بالحليب كده عشان طبعا تتشرب كويس جدا. عارفين زي كده فكرة القشطوطة، بس بتديها طبعا طعم حلو جدا، بتطلع الكيكة معاكم كده طرية كده وطعمها حلو. نركنها بقى على جنب، وتعالوا نعمل الكريمة بتاعتي. اقتصادية جدا وسهلة وهتعجبكم قوي، طعمها حلو جدا. هنجيب بقى، عندي هنا كوبايتين من الحليب، هنحط عليهم معلقتين من النشا، بس معلقتين يكونوا هرمين كبار يعني. بعد كده هنبتدي ان احنا نحط عليهم السكر بقى. يعني السكر ده طبعا حسب الرغبة. انا حطيت يعني حوالي 3 معالق من السكر او 4 على حسب بقى الرغبة. نقلب بقى كل الكلام ده على البارد كده، مش هنعمل اكتر من كده. وناخده بقى نحطه على النار مع التقليب المستمر لحد ما ناخد القوام ده. وبعد كده نسيبه بقى يبرد تماما. مش يعني نحطه في فوله كده وهنسيبه يبرد. لو انتم مستعجلين عليه حطوه في الفريزر او في التلاجة لحد ما يبرد خالص. اهم حاجه في المرحله دي ان احنا ما نحطش الكريم عليها الكريم شانتيه خالص الا لما تبقى ساقعه. وبعد كده هنحط عليها باكت من الكريم شانتيه، ونبتدي نضرب بقى الكريمه بتاعتي كويس جدا. نضرب بقى الكريمة مع الكريم شانتيه بالشكل ده لحد ما ناخد القوام اللي هو المتماسك شوية. لو حسيتوا ان عندي الكريمة متماسكة قوي وجامدة، ممكن ان احنا نزود يعني حاجة بسيطة من الحليب. نبتدي نزود حليب بالتدريج لحد ما ناخد القوام اللي هو القوام الكريمي، اللي هو مش سايل قوي ولا متماسك قوي. تمام بالشكل ده كده. اهو شايفين كده بقى مظبوط جدا. بصوا بقى الجمال، هي دي الكريمة اللي انا عايزة اوصل لها. بعد كده بقى اهو شايفين ما هياش سايله خالص، متماسكه وحلوه جدا. هناخدها بقى نحطها على الكيكه بتاعتي اهو. ناخدها بقى نحطها على الكيكه دي اول طبقه. نفردها بقى على الكيكه، وبعد كده ناخدها بقى نحطها في التلاجة شويه.
طبعا اهم حاجه ان احنا نحطها في التلاجة تجمد، لان انا عايزه اقول لكم حاجه. انا عملت غلطه في الفيديو ده، ان انا ما سبتهاش تجمد بصراحه، لان كنت مستعجله عليها. فعشان كده طلعت فيها عيب هقول لكم عليه دلوقتي، او طلعت نتيجتها زي مش دي اللي انا كنت عايزاها. بس المهم ان النتيجه في الاخر وطعمها كان حلو جدا. المهم بقى، جبنا بقى المانجا وابتدينا ان احنا نقطعها قطع كده ونحطها طبقه على وش الكريمه. وممكن كمان ان احنا نقلب المانجا دي مع الكريمه برضو، هتديها طعم احلى. وتبقى يعني كده جوه الكريمه، بتديها برضو طعم حلو جدا. المهم زي ما انتوا حابين بقى. وبعد كده ابتديت ان انا حطيت المانجا كلها، وبعدين بعد كده بقى هبتدي ان انا اعمل الطبقة التانية او الطبقة التالتة، وهي الجيلي. الجيلي ده طبعا جبت بقى انا جيلي مانجا، جيلي مش اي نوع جيلي بقى، بس بلاش طبعا جيلي الفراولة، لان هي اصلا الوصفة كلها يعني اللون اللي هو الاورنج ده، فيعني ما ينفعش بقى ان احنا نحط عليها جيلي فراولة يعني. فجيبوا بقى جيلي مانجا او جيلي مش الاتنين بيبقوا حلوين جدا. هناخد بقى المية سخنة طبعا مغلية، مية تكون بتغلي. ونجيب بولة ونحط فيها بقى الجيلي بتاعي. انا جبت 2 باكت من الجيلي. اهم حاجة بقى طبعا زي ما قلت لكم، اي نوع بقى جيلي انتوا عايزينه. هنجيب باكتين من الجيلي ونفضيهم في قلب البولة بتاعتي. وبعدين انا حاطه على النار ميه بتغلي. اهم حاجه بقى الميه تكون بتغلي. تمام. وممكن ان احنا نحط الجيلي ده على النار، يعني نحطه مع المية اللي بتغلي على النار ونقلبه لحد ما يدوب تماما، يعني كده او كده، بس في كلتا الحالتين بيدوب، فما تقلقوش يعني. هندوبه بقى. نجيب بقى المية اللي بتغلي بعد ما حطيت ال2 باكت من الجيلي، هنجيب مية بتغلي ونبتدي ان احنا ندوبه بقى كويس قوي. مش هنضيف اي سكر ولا اي حاجه، لان هو اصلا بيبقى مسكر. فانا حطيت بقى طبعا المقادير بتبقى مكتوبه على الباكت. انا حطيت كوبايه من لكل باكت كوبايه الا ربع كده من الميه اللي بتغلي، وهنحط قصادهم كوبايه الا ربع من الميه المتلجه تلج او ميه ساقعه. فنقلب بقى كويس جدا. المهم المقادير مكتوبة على الباكت من بره. هنقلبه بقى كويس جدا، وبعدين ننزل بعد ما دوبته خالص، ننزل بقى بالمية الساقعة، واهم حاجة تكون ساقعة جدا. وبرضه هتحسوا ان الجيلي لسه دافي شوية، يعني مش هيبقى برضه ساقع قوي. فهناخده بقى نحطه في التلاجة شوية لحد ما يبرد خالص ويبقى ساقع شوية. وبعدين ننزل بقى عليه بصوا بقى الطبقة دي على الوش كده. شايفين بقى ان اهم حاجه بس ناخد بالنا، عشان ما الكريمه طبعا لو حطينا بقى ده سخن على الكريمه هتسيح معانا، فمش هتبقى الطف حاجه يعني. كده بقى ناخدها بقى ونحطها في التلاجة لحد ما تتماسك تماما وتجمد معايا. خلاص. العيب بقى اللي انا هقول لكم عليه دلوقتي، اللي انا عملته ان الجيلي ده نزل لتحت ليه مش عارفه يعني. لو حد يعرف يكتبوا لي في الكومنتات. المهم بقى، مع انه كان بارد والكريمه كانت بارده فمش عارفه ليه هو نزل للطبقه اللي تحت. انا كان نفسي ان هو يفضل على الوش كده، كان هيديها شكل احلى. بس المهم يعني هي النتيجة بتاعتها في الآخر طعمها كان حلو جدا. برضو يعني تحسوا ان الكيك كده بقى شرب من الجيلي والكريمة وكل الحاجات دي، وكان طعمها حلو قوي. بس كده ابتديت ان انا بقى اقدمها بالهنا والشفا. تقدموها القطع بقى وبالهنا والشفا، يطلع طعمها حلو جدا. هتعجب كل اللي ياكل منها. جربوها ان شاء الله هتعجبكم. بس ما تنسوش بقى تشتركوا في القناة، وما ننساش اللايك، ونشارك بقى الفيديو مع بعض كده. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.